نرحب بكم معنا في عدد جديد من الكلمة لك. اليوم وكما عودناكم نزلنا للشارع باش نسقسوا نساو ونشوفوا كل وحده وشنو هي الصفات اللي يعجبوها في الراجل ولا في شكله. ما نطولوش عليكم، تبعوا معنا. تصبح بخير. صباح الخير. اليوم عندنا موضوع عن نسقسوا نساء سورتو لي جون في كيما انتيا على الصفات اللي تحبها في الراجل، يعني الصفات الشكليه. بون انا ما نكذبش عليك، نحب راجل يكون طويل، ماشي شرط يكون شباب بزاف، نورمال يكون طويل ما يكونش قصير، تكون عنده لا بارب بيان سور، هذه حاجه يعني شغل مفروغ منها. البنات دوكا ولاو يحبوا بزاف لا باغ. هي يقول لك راجل اللي ما عندوش لحيه ماشي راجل، يعني ما يكونش شباب، باسكو شغل اللحيه شغل تزيد له شويه، ما تزيد شويه شغل في الزين. يا واش تحبي ثاني؟ ونحب هذا مكان ويكون طويل، حبي يكون سبورتيف. لا يدير سبور بيان سور يعني ماشي بزاف شباب في وجهه نورمال. لا يكون نورمال، يكون شغل مينيون. Alors, je pense que les jeunes d'aujourd'hui, c'est beaucoup l'apparence. Et puis peut-être un petit peu le matériel, la belle voiture ou quoi que ce soit. À l'époque, nous n'avions pas le choix. On ne pouvait pas choisir, c'était imposé. قولي لنا بالك بناتك اليوم راهم يقولوا لك هكا انا حابين زعما واحد شباب، واحد طويل، واحد قصير، واحد. Je ne vis pas en Algérie, malheureusement. Je suis une émigrée, mais j'entends les jeunes filles algériennes ici, mes nièces autour de moi. C'est ce que je viens de dire. C'est plutôt un petit peu l'apparence matérielle et physique. Elles aiment bien quelqu'un d'élégant, quelqu'un de beau, de basané, mais ce n'est pas l'habit qui fait le moine, à mon avis. نحب التواضع، نحب الصدق، هذا وش نحب في الراجل. قولي لنا برك انت قبل ما تتزوجي ولا كنتي تقولي هكا زعما نحب واحد شباب، نحب واحد باغ اكزومبل طويل قصير سمين؟ الحمد لله انا راجلي شباب، ما نكذبش على ربي، الحمد لله. لا الله يبارك. اخرين بصح كي كنتي قبل ما تزوجي كنتي تقولي هكا؟ بيان سور كنا نتمناو والحمد لله. كاين صفات كانوا يعجبوك بالك في الراجل كنتي تتمناي تلقاي راجل كيما هكا؟ الحمد لله لقيت يعني. وش شنو هي الصفات اللي كنتي تتمنيها ابار بيان سور شباب بالك في وجهه؟ صادق وخلاني نكمل قرايتي. هذا وش تمنيت يعني. كنتيش تقولي نحب واحد طويل، واحد قصير، واحد هكا؟ والله ما عندي حاجه زعما تعجبك في الشكل تاعها؟ وجيبوا يا اختي، ما نكذبوش على ربي، ما هذيك طويل وقصير. دوك انايا كاين واحد شباب بزاف وواحد ماشي شباب، وداك اللي ماشي شباب تسمى قادر يكون مربي وكامله، دونك شباب وما فيه والو. تسمى خير كلشي اون ايماج كوا، شتي تمشي وما تعرفيش واش يكون. مي تهضري على الاخلاق، بلا الاخلاق سي امبوسيبل دو شوازيغ راجل بلا الاخلاق، تسمى تهضري على التصويره. ان غران برا. لي جون في، لي بتيت جون في يحوسوا على الزين ويحوسوا على الماتيريال، عنده يقبلوه ما عندوش مسكين اللي فوتو يدوموند. واللي ماشي شباب تسمى ما يتزوجش مسكين ولا كيفاش؟ ما عندوش ما يتزوجش، ولا يتزوج بصح يكون شباب وما عندوش اخلاق مليحه ويسوفونش يستيرنيو روحهم. تسمى لي جون في تاع اليوم راهم يخيروا والله ما يخيروا. انتوما بكري ما كنتوش تخيروا هكا زعما تقولوا واحد شباب واحد؟ لا حنا خير وليد فاميليا ونسقسيوه اللي يكون عاقل مربي كلشي على التربيه. انا رايي راجل يكون مكمل من كلش، مربي وعنده خدمه بيان باش يصون ولادو ومرتو وعنده دار. هذه هي. وانتوما بكري ما كانوش هكا النساء يقولوا زعما يجي واحد يخطبها تقول لك انا نحب واحد طويل، واحد قصير، واحد شباب؟ كاع ما يشابروهاش كاع، تروح هكذا كولي حتى ينحل في الدار. ما تعرف اذا طويل ما تعرف اذا قصير. والو ونعيشوا لاباس علينا.
هذا. واش رايك في لي جون في تاع اليوم؟ يجي في تاع اليوم يخيروا شويه، يقول لك لازم واحد الشباب. يخيروا بالبزاف دركا، ومن بعد كي يقعدوا يولوا يحوسوا على شيوخها. بريزونطابل هذا ما كان يكون. ولا تحبيها بلون ان بغان؟ ها نحب يكون بران بغان. بران. لو كان ما يكونش عنده هاد الصفات كيفاش ما تقدريش تتزوجي به؟ ما نقدرش، ما نحبش يكون قصير ولا نحب يكون طويل ويكون عنده لابارب. اذا ما كانش عنده هاد الصفات ما نقدرش نتزوج به. اذا ماشي طويل وعنده لاباغ ما تزوجيش به. ما نتزوجش به. مام لو كان يكون زعما عنده الاخلاق، يكون عنده صفات مليحه. بصح لازم يكون شباب، لازم يكون طويل. ما نقدرش ندير قصير انايا، ما نقدرش ندير قصير انايا، ما نقدرش ندير قصير انايا. À l'époque, on n'avait pas le choix. C'était, on te prenait 15 ou 16 ans et voilà le mari ou voilà la femme. On se voyait absolument pas, c'était les familles qui se connaissaient. Tandis que maintenant, elles ont le choix. Mais ce n'est pas toujours très bon d'avoir beaucoup de choix. C'est un petit peu rétrograde ce que je dis, mais quand on a trop le choix, on ne sait plus où s'arrêter. ما يعرفوش يخموا البنات تاع دوك، سمحي لي. انا عندي ما يعرفوش يخموا. سو كان جاو يعرفوا يخموا يشوفوا الاخلاق ويشوفوا المستقبل كيما نقولوا راح تلقى. ما راحش تغمس الزين اختي، الزين ما راناش رايحين نغمسوه، فهمتي؟ كيما نقولوا تشوفي اخلاق وتشوفي جيب وتشوفي هكذا. لو كان خطبك واحد ماشي شباب تزوجي به؟ اذا كانوا اخلاقهم ملاح ما نقولش لا بصح الله غالب. كان كي فرحانه كي تزوجتي مع واحد شباب؟ الحمد لله الحمد لله يا ربي. جو بريفير دوك القصار. واحد تانيك مزعوق تاني كيعجبوني، يعني تعرفي والفتهم عندهم واحد الهضره، واحد الفهامه، واحد الفهامه اور نورم. جي روماركي المزعوقه ينهضر على واحد مزعوق ماشي شباب. il est hors norme. il est très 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 cultivé et très الفهامه، يحب كل شيء فاهم. ولو كان يخطبك واحد باغ اكزومبل قصير ولا بلون بصح قليته مليحه؟ اي ومن بعد هذيك تدخل في ناحيه اخرى، يعني الاخلاق تغلب يعني الشكل باش نكونوا واضحين في مي بون. عندي تفضلي هكذا. نعم. مو بور موا سي با اون سوليوشن. هذه لازم تشوف الاصل ماشي تشوف الزين. الزين ما يبني الدار، الزين والو كي تكون مهنيه معاه. لا يقدر يكون شباب وماشي مهنيه معاه. بيان سور يكون شباب وكور دو شوبا، يكون غير عنده خرجات واحد اخرين عنده لا. واش تنصحيهم انت اليوم اللي جاوا؟ ننصحهم ماشي يحوسوش على الزين، يحوسوا على الفاميليا، على الاصل. تيخيروا يقعدوا باسكو يروح واحد زوج ثلاثه من بعد طيح عليهم البوره، خلاص يقولوا يقرضوا وخلاص. متزوج ماشي متزوج، كبير شيخ، هذه هي. واش تنصحيهم انت؟ نصحهم باللي الراجل يكون قايم بهم خدام وكليه، هما يسقمون، راه هي تسقم الراجل. معليش ماشي شباب. وكيف تعمل له دوكا ماشي شباب؟ ديال الاستيتيك كامل. يدير الاستيتيك موين. الا عندها لي موين كاين الاستيتيك. تسمى تقولوا دير الاستيتيك ونتزوج بك ولا كيفاش؟ لا ما يقبلش، ما يقبلش هكذاك. تقولوا انت شين؟ ما يقبلش. Parce que là, je suis grande, première des choses, et parce que je préfère les bras. ما نحبش les bellons. Parce que حنا بصفتنا un pays méditerranéen, on est plutôt brun. Donc c'est pour ça. لو كان يكون واحد قصير عليك Non, non, c'est pas possible. باسكو انت طويله. Voilà. ولو كان يكون واحد بلون؟ Je pense pas, parce que moi, تلقاي واحد قصير شويه ولا واحد بلون بصح عنده اخلاق مليحه، يعني تعجبك عقليته. oui, c'est différent. يحب يزهى ويحب يضحك ويحب، بصح المزعوق يحب الفهامه. il est attiré par الفهامه. وشباب؟ الشباب
شباب يعني ما نقدرش نقول لك واش تصويره. تحبيهمش انت يا شباب؟ ما نفهمهمش يسون بو نهار كامل حياتهم كاع ما بو دونك يزون ريان دو سبيسيال سادير اون فام باش تشوف واحد شباب ما نقدرش نقول لك واحد شباب واش كاسكي مرابورت ريان دو تو. عمر هرب من الشركة. واحد ماشي شباب وداك اللي ماشي شباب تسمى قادر يكون مربي وكاملها دونك شباب وما فيه والو تسمى خير كلشي اون ايماج كوا شتي تمشي وما تعرفيش واش يكون مي تهضري على الاخلاق بلا الاخلاق سي امبوسيبل دو شوازير راجل بلا الاخلاق تسمى تهضري على التصويره. ان غران برا. لي جون في لي بتي جون في يحوسوا على الزين ويحوسوا على الماتيريال عنده يقبلوه ما عندوش مسكين اللي فوتو يدوموند. واللي ماشي شباب تسمى ما يتزوجش مسكين ولا كيفاش؟ ما عندوش ما يتزوجش ولا يتزوج بصح يكون شباب وما عندوش اخلاق مليحه ويسوفونش يستيرميو روحهم. تسمى لي جون في تاع اليوم راهم يخيروا والله ما يخيروا. انتوما بكري ما كنتوش تخيروا هكا زعما تقولوا واحد الشباب واحد؟ لا حنا خير وليد فاميليا ونسقسيوه اللي يكون عاقل مربي كلش على التربيه. انا رايي راجل يكون مكمل من كلش مربي وعنده خدمه بيان باش يصون ولادو ومرتو وعنده دار. هذه هي. وانتوما بكري ما كانوش هكا النساء يقولوا زعما يجي واحد يخطبها تقول لك انا نحب واحد طويل واحد قصير واحد شباب؟ كاع ما يشابروهاش كاع تروح هكذا كولي حتى ينحل في الدار. ما تعرف اذا طويل ما تعرف اذا قصير والو ونعيشوا لاباس علينا. واش رايك في لي جون في تاع اليوم؟ لي جون في تاع اليوم يخيروا شويه يقول لك لازم واحد شباب. يخيروا بالبزاف دركا ومن بعد كي يقعدوا يولوا يحوسوا. مرحبا بكم معنا في عدد جديد من الكلمة لك. اليوم وكما عودناكم نزلنا للشارع باش نسقسوا نساء ونشوفوا كل وحده وشنو هي الصفات اللي يعجبوها في الراجل ولا في شكله. ما نطولوش عليكم، تبعوا معنا. تصبح الخير. صباح الخير. اليوم عندنا موضوع انا نسقسوا نساء سيرتو لي جون في كيما انتيا على الصفات اللي تحبها في الراجل، يعني الصفات الشكليه. بون انا ما نكذبش عليك نحب راجل يكون طويل ماشي شرط يكون شباب بزاف، نورمال يكون طويل ما يكونش قصير، تكون عنده لا بارب بيان سور. هذه حاجه يعني شغل مفروغ منها. البنات دوكا ولاو يحبوا بزاف لا باغ. هي يقول لك راجل اللي ما عندوش لحيه ماشي راجل، يعني ما يكونش شباب باسكو شغل اللحيه شغل تزيد له شويه، ما تزيد شويه شغل في الزين. واش تحبي ثاني؟ ونحب هذا ما كان يكون طويل، حبي يكون سبورتيف. لا يدير سبور بيان. ما راحش تغمس الزين اختي، الزين ما راناش رايحين نغمسوه فهمتي. ممكن نقولوا تشوفي اخلاق وتشوفي جيب وتشوفي هكذا. انت لو خطبك واحد ماشي شباب تزوجي به؟ اذا كانوا اخلاقهم ملاح ما نقولش لا بصح الله غالب. كي فرحانه كي تزوجتي مع واحد شباب؟ الحمد لله يا ربي. جو بريفير هذوك القصار. واحد تانيك مزعوق تانيك يعجبوني، يعني تعرفي والفتهم عندهم واحد الهضره واحد الفهامه واحد الفهامه اور نورم. جي روماركي المزعوقه ينهضر على واحد مزعوق ماشي شباب، il est hors norme, il est très cultivé et très
الفهامه يحب كل شيء فاهم. ولو كان يخطبك واحد باغ اكزومبل قصير ولا بلون بصح قليتو مليحه. اي ومن بعد هذيك تدخل في ناحيه اخرى، يعني الاخلاق تغلب يعني الشكل باش نكونوا واضحين في مي بون. عندي تفضلي هكذا. نعم. مو بور موا سي با اون سوليوشن هذه، لازم تشوف الاصل ماشي تشوف الزين. الزين ما يبني الدار، الزين والو كي تكون مهنيه معاه. ما يقدر يكون شباب وماشي مهنيه معاه. بيان سور يكون شباب وكور دو شوبا، يكون غير عنده خرجات واحد اخرين عنده لا. واش تنصحيهم انت اليوم اللي جاوا؟ نصحهم ماشي يحوسوش على الزين، يحوسوا على الفاميليا، على الاصل. كيخيروا يقعدوا باسكو يروح واحد زوج ثلاثه من بعد طيح عليهم البوره، خلاص يقولوا يقرضوا وخلاص، متزوج ماشي متزوج، كبير شيخ، هذه هي. واش تنصحيهم انت؟ نصحهم باللي الراجل يكون قايم. بيان سور يعني ماشي بزاف شباب في وجهه نورمال. لا يكون نورمال، يكون شغل مينيون. Alors, je pense que les jeunes d'aujourd'hui, c'est beaucoup l'apparence. Et puis peut-être un petit peu le matériel, la belle voiture ou quoi que ce soit. À l'époque, nous n'avions pas le choix. On ne pouvait pas choisir, c'était imposé. قولي لنا بالك بناتك اليوم يقولوا لك هكا انا حابين زعما واحد شباب، واحد طويل، واحد قصير، واحد. Je ne vis pas en Algérie, malheureusement. Je suis une émigrée, mais j'entends les jeunes filles algériennes ici, mes nièces autour de moi. C'est ce que je viens de dire. C'est plutôt un petit peu l'apparence matérielle et physique. Elles aiment bien quelqu'un d'élégant, quelqu'un de beau, de basané, mais ce n'est pas l'habit qui fait le moine, à mon avis. نحب التواضع، نحب الصدق، هذا واش نحب في الراجل. قولي لنا برك انت قبل ما تتزوجي ولا كنتي تقولي هكا زعما نحب واحد شباب، نحب واحد باغ اكزومبل طويل قصير سمين؟ الحمد لله انا راجلي شباب، ما نكذبش على ربي، الحمد لله. لا الله يبارك. اخرين بصح كي كنتي قبل ما تزوجي كنتي تقولي هكا؟ بيان سور كنا نتمناو والحمد لله. كاين صفات كانوا يعجبوك بالك في الراجل كنتي تتمناي تلقاي راجل كيما هكا؟ الحمد لله لقيت يعني. وش شنو هي الصفات اللي كنتي تتمنيها ابار بيان سور شباب بالك في وجهه؟ صادق وخلاني نكمل قرايتي. هذا واش تمنيت يعني. كنتيش تقولي نحب واحد طويل، واحد قصير، واحد هكا؟ والله ما عندي حاجه زعما تعجبك في الشكل تاعك؟ وجيبوا يا اختي، ما نكذبوش على ربي. ما هذيك طويل وقصير. دوك انايا كاين واحد شباب بزاف على شيوخها. بريزونطابل، هذا ما كان يكون. قولي تحبيها بلون ان بغان؟ ها نحب يكون بغان. لو كان ما يكونش عنده هاد الصفات كيفاش ما تقدريش تتزوجي به؟ ما نقدرش، ما نحبش يكون قصير ولا نحب يكون طويل ويكون عنده لابارب. اذا ما كانش عنده هاد الصفات ما نقدرش نتزوج به. اذا ماشي طويل وعنده لابارب ما تزوجيش به؟ نتزوج به. مام لو كان يكون زعما عنده الاخلاق، يكون عنده صفات مليحه. بصح لازم يكون شباب، لازم يكون طويل. ما نقدرش ندير قصير انايا. À l'époque, on n'avait pas le choix. C'était, on te prenait 15 ou 16 ans et voilà le mari ou voilà la femme. On se voyait absolument pas, c'était les familles qui se connaissaient. Tandis que maintenant, elles ont le choix. Mais ce n'est pas toujours très bon d'avoir beaucoup de choix. C'est un petit peu rétrograde ce que je dis, mais quand on a trop le choix, on ne sait plus où s'arrêter. ما يعرفوش يخموا البنات تاع دوك، سمحي لي. انا عندي ما يعرفوش يخموا، سو كان جاو يعرفوا يخموا يشوفوا الاخلاق ويشوفوا المستقبل كما نقولوا شحال